السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله فين ما كنتو. كاين عاوتاني promotion في هذا المحل هذا بالنسبة للسيدات اللي قالوا لي سيدي مازال صور لنا المحلات اللي فيهم promotion باش يشوفوا سنيدلات ديال الصيف ويستافدوا من هاد العروض اللي كاينين. حتى هما دايرين promotion ديال 100 درهم. صراحة سنيدلات زوينين، كاينين ديال les talons، كاين les plats، كاين les simples على حسب ال choix ديالكم. كاين سبرديلات كما كتشوفوا. بالنسبة للعنوان ديال المحل راني نحطو لكم، راه تا هو مصوره. كما كتشوفوا هادو كلهم دايرين لهم 100 درهم، صراحة زوينين. سيروا استافدوا من هاد العروض اللي دايرين ديال 100 درهم، راه غزالين ديال الحضور، المناسبات، اولا ديال على حسب الخدمة اللي خدامين. راه كاينين ديال الاستاذات ولا الموظفات بصفة عامة، وكاينين les talons رقاق، كاين المربعين يعني كيكونوا مريحين واخا تمشاي بيهم ديال الخروج ولا المناسبات. بحال دابا هذا مثلا، هذا ديال شي مناسبة رسمية، شي حضور، ومريح في اللبسه ديالو، والله الا مريح زويون، ماشي داك الطالونات اللي رقاق يعني صعب انك تمشي بهم. هذا بحال مثلا هذا تقدري تخرجي تمشي به، تلبسيه مع شي جليليبه، حتى هو ديال 100 درهم. المهم هادو كلهم اللي هنا مصوره لكم راه ديال 100 درهم، promotion ديال 100 درهم. وكاينين شي وحدين دايرين 250، ولكن راهم كاينين محطوطين الفوق. المهم هادشي اللي تحت كلشي 100 درهم. وبقى ان شاء الله غنشارك معكم واحد البوتيك حتى هو صورته لكم، دايرين promotion في الحوايج وفي الكساوي. واحد الاخت وصاتني على promotion في الكساوي ديال الصيف، راه صورتهم لكم. كاينين promotion ديال 80 درهم، كاين ديال 70، كاينين شي قويمجات بادين من 50 درهم، كاينين ديال 100 درهم. المهم راه غنحطو لكم حتى هما في la chaîne. المهم الا كنتي اول مرة كتشوفي هذه القناة فكنتمنى تابوناي باش ان شاء الله يوصلك كل جديد. قناة خاصة بالبيع والشراء، واللي بغى يبيع واللي بغى يشري تواصل معنا، مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل، تصوير بالمجان، ما كاين حتى شي اشكال. المهم هادو كلهم كما كتشوفوا راهم 100 درهم، كلشي 100 درهم. كاينين بزاف ديال السنيدلات، غير انا ما صورتش تقريبا كلشي، غير خديت لقطة في الحاجة باش نشارك معكم ونقربكم واحد شوية. هذا المحل كاين في السلام اكادير، محل في السلام هو هذا لايدي شويس، هو هذا قريب الكافي، قريب الميكس وحده الشارع اللي كيدير كيشوا. محل راه معروف، خذوا غير screen ديال المحل، البلاكه ديالو وسيروا. راه ال promotion مازال كاينه، باقي كاينه هذا الشهر ديال شهر 5. المهم اللي بغى يستافد باقي غنشارك معكم promotion اللي كاينين، حيت دابا غادي نخرجوا سلعه باش يجيو عاوتاني سلعه جديدة، راكم عارفين. ولكن واخا هكاك هذه collection باقا جديدة وباقا زوينة، باقا تلبس، وسنيدلات راهم زوينين. المهم نتمنى ان شاء الله نكون قربتكم شي شوية واستفدتوا شي شوية في هذا الفيديو، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم للقناة وعلى المشاهدة وعلى les likes، ونشوفكم ان شاء الله في فيديوهات الجاية بخير وعلى خير. ومازال ان شاء الله غنشارك معكم فيديوهات على حساب الحوايج ديال الصيف.